خالد المظاهرات ممنوعة لديكم، المظاهرات ممنوعة لديكم، لكن اليوم الأقصى يناديكم، يعني هل ستخرجون لنصرته أم صعبة شوية؟ والله الذي لا اله الا هو، لو نادتنا الجامعه العربيه لنخرج، لكن ينادينا مجموعه حماس وقطر على اساس يعرفون موضوع قضيه الارهاب مع قطر ويقولون النفير العام. كيف يا اخوي هذا الكلام يا صالح؟ هذه طال عمرك. والله يا خالد يا خالد يا عزيزي يا خالد سأعطيك فرصة لتكمل، صدقني سأعطيك فرصة لتكمل، ولكن أقول لك كلمة، وأنت انظر لنفسك في المرآة وأنت ساجد أمام البيت الحرام أو غيره سترى نفسك بشكل واضح. دعك يا رجل، الأقصى لا يمثل لا حماس ولا قطر ولا غيرها، الأقصى لكم ولكل هذه الأمة التي تتابعكم. فعل الخير لا يعنيك أنت من دعا ومن لم يدعو. الأقصى الآن يناديكم لنصرته، لأن الأقصى الآن يضع المحتل الإسرائيلي الحبل على رقبته. أنا أشبه هذا المشهد كما أراه الآن، فإما أن تنصروه وإما أن تكونوا مع الخوالف، وأنتم اختاروا يا أهل الجزيرة يا أهل الحجاز يا أهل السعودية. أنت ما رأيك؟ تفضل، دعك من حماس وقطر بالله عليك. والله هذه الاسطوانة يا أخي صارت مملة للغاية. الأقصى حبيبي لكم جميعا، تفضل. لن ننصر الأقصى. اكفو عليك تف. الأقصى إذا انتصر في أشكالك ما بدنا هالنصر، حسب الله عليك. وين اروح؟ وين بدي؟ ولا يا حيوان يا خوف يا عاص تقول لنا انصره الأقصى يا حيف ويخزيك واحد حلس ارسم عليك او تخرب هيك ناس حسيت صدقة الله ليه وفقه الذي ولا آخرة ولا وفق أمثيله اللي عندهم نازمنا وين ضمير، وين ضميركم يا عرب، وين علمتكم، وين نخوتكم؟ لا حلا لا قوة اللي بالله نهار الصناعب. شو اللي بصير هيك بالسهولة؟ خلوا عنا أقصى والقدس يرجع قوم ربنا من هيدا أول طايحة الأرض اللي زينها واحد نزيل القدس وزيل أقصى القدس فوز متلطين. خاف عنكو يا شيخ، اختفوا عليك غتلان، اختفوا عليك وهوني.